السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا ديرنيير فوا شفنا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس اللي درنا هنايا دونك ودرنا لانيماسيون بالنسبة لهادو. بيان سور تقدروا تهبطوا لو تكست واحد شوية لتحت داكور باش تخدموهم. ابخي نقدروا نديرو مسألة أخرى. غادي نجيو هنا لاكوي غندير نوفو سلايد. بيان سور غادي نحيدو هادشي باش نعتمدو على نفسنا في هاد المسألة. اليوم غادي نشوفو لا نديرو تايم لاين، يعني الخط الزمني اللي غيكون مثلا كيربط ما بين دو سلايد ياك، ونقدر في نفس الوقت بلا ما نحس بانه عندي دو سلايد ولا شي حاجه، نحس بحال انه كاين ان سول سلايد. دونك لا بروميير دي شوز غادي نجي كونترول، غادي نسيليكسيوني هاد لي زيليمون ديالي. فوالا لاحظوا كيظهر ليا واحد لو بلس هنا، دونك اون فوا كيبان ليا لو بلس جو بو دونك سيليكسيوني هاد لونسومبل ديال هاد لي زوبجي ديالي. جو في لو ديبلاسي ايسي كونترول في داكور. فوالا دونك هنا غادي نسميو، نقدروا نديرو هنا cursus par exemple، cursus ولا شي حاجة داكور، ولا ديراكتومون نسميوها تايم لاين، نسميوها دونك درنا كلشي ماجيسكول، نبقاو في لا ماجيسكول داكور. Voilà, نديرو timeline. La première des choses, je vais prendre واحد la ligne هادي داكور. دونك من هنا في لي بور كيبان لي بانه il est sélectionné. كونترول سي، نجي هنا ندير كونترول في داكور. فوالا غير انا ما غاديش نخليها بحال هكا، ندير لها بحال هكا، نخليها بحال هكا ياك. ابخي باش نربحو الوقت غادي ناخد هاد المجموعة، ناخد هذا باغ اكزومبل كونترول سي، ندير لها كونترول في ياك. فوالا ديليت. فوالا وخليوها بحال هكا. سينو نقدر ناخد هادو كاملين كونترول سي كونترول في بحال هكا. نجي نعاود نسيليكسيونيهم كاملين، ونجي هنا ندير لهم ميزون فورم وندير لهم اليني اليني، و بيان سور نالينيهم او ميديو داكور. ابخي نجي ندير بحال هكا. فوالا دو تيل سورت انه يعطيني فوالا à peu près comme ça d'accord. كيفاش ما مالينيش، نعاودو نالينيو. alors aligner au milieu. voilà. après qu'est-ce que je vais faire؟ غادي نشد هادي كونترول اكس، وغادي نجي ندير واحد لا نوفيل سلايد ياك. اولا علاش حنا ما نديروش واحد المسألة، سيبريمي لو ديابوزيتيف ونجي لهذا وندير ليه دوبليكي داكور، باش بلا ما نعاود ندير هاد اللعبة هادي. دونك هنايا غادي نخليو هذا. اش غادي ندير؟ غادي نجي نقرب هادي هنا هكا، نقرب هنا ياك. و ابخي لا ميم شوز غادي نجي هكا و هكا ياك. فوالا ان بو بري. ابخي غادي نجي غادي ناخد واحد لا لين، ناخد مثلا هادي كونترول سي. فوالا كونترول في. فوالا حتى كيبانو لي هاد لي كروشي هادو باش كنراطاشيها لي داكور.
دونك أنا إما رطاشي لهذا إما رطاشي لهذا، أنا بغيت نرطاشي لهذا، ومن بعد غتلاحظوا بأنه إن فوا كنشونجي أوتوماتيكمون سا شونج دو بوزيسيون. داكوغ، فوالا قادوها، فوالا. أبخي غادي نشد هادي كونترول سي كونترول في، وغادي ندير لو ليان ما بين هادي وهادي. دونك فوالا، ونحاول نأكروشيها لهنا، ونعاود نجي ندير واحد اخر ونديرو هنا، ياك فوالا. وعلاش درت انا هداك لو فيت انه ندوبليكيها، بغيت ندوبليكيها باش ورطاش انا. علاش بغيت ندوبليكيها؟ حيت الا دوبليكيتيها اوتوماتيكمون في لي دو سلايد غيكون عند هادو لو ميم اندروا. داكوغ، دونك غنعاود ندير كونترول في هنا، وغنجيب وحده جايه من على برا. داكوغ، غادي نجي عاوتاني كونترول سي كونترول في، دونك من هنا فوالا فوالا، ياك لا هذا مبقاتش، نعاودو فوالا، ونجيب هاد الاخر هذا تا هو كونترول سي كونترول فيرمي باردون كونترول في، ونجي نحطو تا هو فوالا. نبقاو نشد هذا، وهذا غنكبرو واحد شويه بحال هكا لانه سي لافا. مثلا غنسميو هذا نديرو ليه فا، نديرو هذا ديليت، نديرو هنا فا، ياك ونجي لو تكست، ياك ونديرو اون غران. مثلا نقدر نجي هنا لا ميزون فورم وندير هنايا ان افي دو تكست مثلا. داكوغ، مثلا بحال هكا، جوسيبا خليو هذا مثلا ونكبروه شويه. دونك غنجي لاكوي ونكبر لا طاي مثلا بحال هكا. Donc ça c'est d'une part. Donc la première des choses هو أنه نديرو la réalisation ديال هاد la chaîne. Pour le texte غادي نجي ناخد هاد le texte هذا CTRL C CTRL V، ياك غادي نجي ندير هنا مثلا 2019، ياك غنشد هاد 2010 نسيليكسيونيها هاكاي. لا كولور غادي نختار لا بيبات، ندير هادي نديرها اون غران، اون غران نكبرها واحد شويه مثلا، ياك نعاود نشد هادي كونترول سي اولا غير دوبليكي، ونجي ونحطها هنا. وهاد لاني غادي نبدل ليه لا كولور، وغندير انولي، غادي ندير توجور لا بيبات وغنعطيها هاد لا كولور، ندير هنا مثلا 2021. هاك غنجي نشد هادي كونترول سي كاملة، كونترول دوبليكي، كونترول اكس، كونترول في، نديرو هنا نكبرو واحد شويه، ونجي هنا نشونجي ليها لا كولور، نعطيها هاد نو باردون غير لا دات بوحدها. فوالا دونك
Donc تقدروا bien sûr ديروا d'autres couleurs. CTRL C, CTRL V. D'accord. غادي نجي نديباسي واحد شوية. نجي هذا ونديرو هنا لي زالي باش يكون بلو سينيفيكاتيف. غندير هنا 2020 2021 ونجي هنا 2022 2023 2000 هنا نديرو et encore. Voilà. D'accord. Donc c'était ça l'objectif, ou نديرو هاد les trucs بحال هكا نصاوبو بعدا هاد les diapos et après on verra par la suite qu'est-ce qu'on va faire pour rattacher les deux slides à la SS un seul diapositive. D'accord. En même temps il بان le timeline ديالنا. كان معكم أستاذكم حسام الدين، كنشكركم على الانتباه ديالكم، ولا بروشين إن شاء الله.